شغل صبيغه. السلام عليكم خوتي، عبد الكريم تحياتي من المانيا. اسرع غسالة السيارات في الدنيا خوتي. شوفوا هنايا عندك تاع شامبو، صابون، الماء السخون، spülen تشلل، عندك الماء السخون ترمي هنايا هنايا راهما ال Schaum ولا Wasser erstmal. Hochdruckwäsche hier. Das läuft schon. نشلوها. هذيك تشريلها برك خوتي، تقدر ترمي 1 اورو، تقدر 2 اورو، تقدر تشري هادو مثلا. هادي برك نشلو هادو كنديرو الشامبو الابيض هذاك، ال Schaum يعيطولو هكا، هو ال Schaum هي هادي Intensivschaum, ja. دوك تشوفوها كيفاش تولي بيضاء. دقيقة هادي شغل صبيغة. Manchmal. Ja. خاوتي تخلوها 5 دقائق، خاطش هذا ال produit مليح، كي تخليها 5 دقائق يروح هذاك الوسخ كاع وحده. نقدروا بال balai شويه، بال balai شويه، نحكوها بال balai خاوتي. شوفوا من فوق وحدها، تحك بال balai ما تحكش. Okay, gut. Machen wir Wasser jetzt, ja? Ja. دوك هاد الشليله الاخرى، الشليله الاخرى. Warte, ich komme mit. Hier spülen. نغسلوها الشليله الاخرى. شوفوا. Ja. ما شاء الله. ما شاء الله. اسرع غسل سيارات. تحياتي لكم، عبدو ديزادوش يحييكم من المانيا، ونتلاقاو في الفيديو المقبل خوتي ان شاء الله. فيديو خفيف ظريف. Komm, gehen wir jetzt. وتهلاو في روحتكم. راكم تشوفوا انا شحال كاين كاش غوص. راك تشوفوا هنا كاع يغسلوا، وهذه اوتوماتيك هذه هنايا. من بعد كي تكملها تقدر تروح تغسل كيما نقولوا الداخل، من الداخل هنايا ثاني كيف كيف ترمي. عباكم شحال سقامت لنا خوتي؟ يعني حسبوا 1 euro تشلل، 1 euro هذه قاعدتك رايحه، 1 euro، 3 اورو ولا 4 اورو. سقمت لنا 4 اورو، طوموبيلات ولات جديدة هكذا. خوتي، تهلاو في روحتكم. عبدو ديزاد من المانيا، تلاقوا في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.